غنحتاجو المعقوده، البطاطا، نديرو لها شوية ديال الملحة والماء اللي يكون سخون ولا بارد تيسخن. المهم انا كندير الماء سخون صافي، وغادي نديروها تسلق لينا واحد شويه. ملي كنكونوا كنسلقوا البطاطا، هنايا عندي كاس ديال الماء اللي درتو في واحد الزلافه، وغنديروا عليه الدقيق، كاس ديال الدقيق، وغادي نديروا عليه الخميره. هادو كنديروهم قبل البنات باش يلاه يلاه يخمروا لينا واحد شوية بما تسلقات لينا البطاطا صافي. وغادي نخلطهم هكا نخلطهم واحد شوية بمعلقه على هذا الشكل هذا. غنخليها تدير لنا شوية ديال الفقاعات، بحال تقولوا الشكل ديال البغرير. باش كتعطيني داك اللون زوين كنزيد معها حتى شوية ديال التحميره باش كتجينا المعقوده شوية محمرة. من بعد ما سلقات لينا البطاطا ضفت عليها الكمون، شوية كيكه الملح حيت déjà البطاطا تسلقات في الملح، المعدنوس كما كتشوفوا، ثومه بودر، ومعلقة ديال الدقيق، ومعلقة كبيرة ديال البابريكا هي التحميره، وشوية ديال الابزار صافي. وغادي نبجغ كلشي صافي. هنا من بعد ما بجغت البطاطا ديالي غادي نضيفوا عليها بيضة. هذا البنات ضفت هنايا بيضة كاملة، وغادي نجمع هذا الخليط كامل على هذا الشكل هذا صافي. هنا البنات من بعد ما جمعت الخليط مزيان نبدا نشكل المعقوده ديالي بحال خبيزه بحال هكا صافي على هذا الشكل هذا. هنا من بعد ما سخنا الزيت البنات كنشدو البطاطا ديالنا صافي، وكنبداو نديرو ليها ديك la marinade هكا غير بشوية بالشوكة على هذا الشكل هذا، ونهزها بال fourchette صافي، ونبداو نحطوها في الزيت اللي déjà سخونة كما كتشوفوا البنات. هي من بعد ما وجدت المعقوده ديالي، شوفوا تبارك الله، شفتوا التقرميشه كتجي واعرة ولذيذه. شو غير جربوها وما غتندموش عليها ان شاء الله، غادي تحمقوا عليها. وحتى القرمشه اللي فيها ها نتوما، عرفتوا واحد القرمشه ما نقولش لكم شوفوا باقا سخونة بالصحة والراحة. الا عجبتكم المعقيده بقاو مع الفيديو، راه درت معكم ان شاء الله المقادير ديالها de A à Z بالنسبة للمبتدئات. وما تنساونيش من les likes البنات، جزاكم الله الف خير.